Assalamu alaikum everybody and welcome to our lesson which is compound words الكلمات المركبة. What are compound words? Compound words are the words that are made by joining two different words. الكلمات المركبة compound words هي عبارة عن دمج two different words together، ندمج كلمتين مختلفتين مع بعض. Three cases of four compound words. في عنا ثلاث حالات لل compound words للكلمات المركبة. One word policeman، مثل policeman عنا إنه يكون دمج الكلمتين بنتج عنه كلمة واحدة، or two words split يعني كلمتين منفصلتين مثل mobile phone، هدول كلمتين بينهم space، كلمتين منفصلتين، or two words hyphenated يعني كلمتين منفصلتين بس بربط بينهم رابط مثل هاي ال dash اللي عنا تربط بين الكلمتين مثل kick boxing. Okay, some examples of compound words or and how can we join them. Sun, set. في عنا sun شمس و set يجلس، مع بعض بصيروا sunset اللي هي غروب الشمس. Grape fruit، grape plus fruit بينتج عنا grape fruit، كلمة مختلفة تماما عن الكلمتين اللي استخدمناهم. Home work بينتج عنا home work الواجب المنزلي. Students book page 75 exercise A, match words to make a meaningful compound word. عندكم بالكتاب في بعض الكلمات اللي بدنا نوصلهم ونستخدمهم لنكون ال compound words. Number 1 حتكون motorcycle الدراجة النارية، motorcycle الدراجة النارية. Grapefruit اللي هي نوع من الفاكهة grapefruit. 3 homework الواجب المنزلي. 4 peanut اللي هي الفول السوداني. 5 sunshine اللي هي أشعة الشمس. ملاحظين بكل هدول الكلمات إذا حاولنا نفصل بين الكلمتين حينتج عنا كلمتين مختلفتين مثل sunshine مثلا، sun شمس، shine يضيء مضيء. Okay. 6 baseball لعبة البيسبول، رياضة البيسبول. 7 toenail اللي هو أظفر القدم. 8 sail boat اللي هو قارب الإبحار. 9 air mail اللي هو البريد الجوي أو الحوالات. 10 playground اللي هي ساحة اللعب. 11 herself يعني هي نفسها. 12 toothbrush اللي هي فرشاة الأسنان. Thanks for watching. See you later. Goodbye.